واش الدراري، نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الاخوان جبت لكم واحد الفيديو اللي spécial الاخوان. المهم الدراري، اليوم جيت نعاود لكم واحد اللعيبه، واش متفقين معايا فيها ولا لا؟ يقول لي الاخوان واش متفقين فيها معايا ولا لا. المهم الدراري، علاش بزاف كنكونوا عيانين في النهار ديالنا؟ كنفيق في الصباح كنلقى راسي عيان بزاف، النهار ديالي ما كيطلعش بالحلاوه ديالو كما كان قديم الاخوان. علاش الدراري؟ علاش؟ دابا الاخوان حنايا كنفيقوا في الصباح، شنو هي اول حاجة كنديرو؟ Objectif خصك تنوض في الصباح، اول حاجة خصك ديرها تنوض وتصلي كذا. حنا لا، شنو كنديرو؟ كتفيق في الصباح كتهز التليفون، كتبقى تتفرج في انستغرام ولا فيسبوك. الحاجة الاولى باش كتبدا بها هي التليفون. علاش الاخوان فينا هاد اللعيبة هادي؟ هاد اللعيبة ديال الاخوان غتخرج علينا بزاف. كتفيق في الصباح كتبقى حاضي التليفون، كتمشي كتاكل كتحاضي التليفون. هادشي الاخوان راه التليفون غيخرج عليكم. انا براسي والله الا في هاد اللعيبة هادي، وكنتمنى من الله يحيدها فيا وحق الله. الاخوان كتلقى دابا النهار ديالك كيطلع عيان. علاش؟ علاش؟ فاش كنا في ايام 2019، 2018 كنكونوا بخير الحمد لله. علاش؟ كنفيقوا في الصباح ما كاين لا تليفون لا والو، كتفيق كتفطر كتخرج لبرا كتمشي كتلعب كتلعب حتى لوقيت الغدا، كتلعب عاوتاني كترجع للدار كتغدى، نفس الروشين، كتخرج عاوتاني كتلعب كره مع الدراري كدا. فهمتي الدراري باش ندور plan؟ يعني كتفيق فاش كنتي صغير كتفيق كيطلع عندك النهار زوين، كيطلع عندك الليل كتبغي الناس في الليل كتنعس، انت باقي كتلعب برا فاش كنتي صغير. علاش؟ حيت ما حاضي لا تليفون، كيطلع عندك النهار زوين، نهار الادرينالين ديالك كطلع مزيانه. اما دابا كتفيق مع الصباح، والله ما كنخرج، ما كتخرج الدب، ما كنخرج انايا بعدا. كنفيق مع الصباح وحق الله كنفيق كنبقى حاضي التليفون، كنمشي كنفطر كنرجع عاوتاني كنحاضي التليفون، كنعس وهي من نقلب ديك النعاس كيضرني الجنب ديالي والدات ديالي، ما كنكونش هو هذاك. هاد التليفون الاخوان وحق الله الا غيخرج علينا شي نهار. انا كنتمنى يمشي نخدم نحيد هاد التليفون هذا، حيتاش الخدمة الاخوان وحق الله الا كنخدم كنكون مرتاح، ولكن فاش كنبقى حاضي التليفون والله ما كنكون مرتاح. خصكم الاخوان هاد اللعيبة هادي راه vrai. كتفيق في الصباح كتلقى راسك مهلوك. علاش؟ كتسهر ما كتنعس حتى اللوحده الليل جوج. فاش ما كانش عندنا التليفون امتى كنعسو؟ غير كيود العشاء كنتعشاو، كاين بعض المرات كنعسو بلا عشاء. علاش؟ ما كاينش التليفون. كتنعس كتلقى الوالد ديالك كتبغي تفرج في التلفازه كتلقاها متفرجه في التلفازه، كتنعس وكتفيق في 7 الصباح والادرينالين طالعه وحيدي عليها شمن. اما دابا كتفيق مع الصباح والو، كتفيق عيان وما كتبغي تخرج لا والو، والحرارة راه نيت قديم راه كانت الحرارة كتكون ما عرفتش شنو، ولكن كتلقى الدراري خارجين وكيلعبوا. اما دابا اللي سولتيه قلت لي يلاه نخرجوا كيقول لك الحراره. شنو الحرارة معلم؟ واخويا الصغير كيفيق في 7 الصباح كيطلع من ال tension، كي الصداع والعباد واش باع الناس كيشوف غير مع من يلعب وكذا، كيفطر كيخرج. بعض المرات فاش الوالد ما كتفيقش بكري كتسنى كتاعي كيخرج حتى وقت الفطور ولا الغدا ولا شي حاجة عاد كيرجع. فهمت الاخوان؟ راه ما كايناش شي حاجة خارجه علينا من غير التليفون. التليفون هو اللي خارج علينا. عرفتي انا فاش كنكون خدام والله الا كيطلع عندي النهار زوين. علاش؟ ما بقى ما حد التليفون خدام كنجيب فلوس، فهمتي؟ كتجيب العشاء ديالك كتجيب كلشي ديالك. ولكن فاش كتبقى حاضي التليفون من هاك كيشوف فيك الوالدين ديالك واحد الصورة اللي خايبة. هذه هي الحاجة الاولى. الحاجة الثانية الصحة ديالك كتكون مهلوكه، وهي كتفيق كيشدك اصاحبي وانت باقي صغير، هي كتفيق وكيكون فيك هذاك ما عرفتش الاخوان والله عرفتي هاد التليفون والله الا غيخرج علينا شي نهار. وهي كتفيق اصاحبي كتلقى راسك عيان، ما فيك اللي دير حتى شي حاجة. كتقول لك الوالدة ديالك داكشي الوالدة والله ما فيا اللي يدير عيان الوالدة وحق الله. كتسهر حتى الليل الليل جوج الليل. هاد الايامات نيت انا والله الا كنشرب حتى الليل الليل جوج. فاش كنكون خدام ما كاينش هذاك السهر، كنفيق كنعس مع ديك 11، 11 كتلقاني ناعس، تعشيت نعس 7 الصباح عاوتاني خصك تفيق للخدمة. هذيك راه حاجة مزيانه، كيطلع داك النهار top وحق الله العظيم. اما فاش كنبقاو واحد هاد التليفون هذا والله شي غيخرج علينا بالله. ما كاين ما احسن من حاجة تجي تخرج في العشية. دابا حتى شي واحد ما تلقى، كتلقاه كاع خارج كتلقاه حاضي التليفون. ولكن فاش ما كيكونش خارج، فاش كيكون خارج وما حاضيش التليفون بدا كيلعب كيطلع عنده النهار زوين وكيتمنى يعاود بحال هذاك النهار الثاني. راه يشوف راسك فاش كيخسر لك التليفون. واحد السيمانة كتولفها مع مولف التليفون، كتجي عندك ماشي شي لهي، ولكن هي السيمانة الجاية كطلع عندك واعره، النهار ديالك كيطلع واعر، النعاس ديالك مقاد وكذا. المهم الدراري اللي متفق معايا في هاد اللعيبة هادي ما تنساش يقول لنا في كومونتيرات وشكون فيكم كطرى لي هاد اللعيبة هادي. وهادشي اللي كان في هاد الفيديو هذا الاخوان، ما تنساوش ديروا like الفيديو وشي متابعه باش يوصلكم اي جديد. اكون عاون بيثران.